انواع البنات فاش كيعرفوا باللي صاحبتهم تخطبات. أميمة، عندي لك واحد الخبار، تخطبت يا اختي. اويلي اويلي، بغيت نقول مبروك مبروك الحبيبه، مبروك، هنيه عليك، مبروك عليك الحبيبه، فرحت ليك، هنيه عليك. لا يخطيك اختي. سعيد ياك؟ اي حبيبه، سعيد الله يخليه لي. اي والله ما هو ولا تبقاي بايره. كيفاش؟ لا لا والو والو، غير فرحتيني يا الكبيده، فرحتيني، هنيه عليك، هنيه عليك الحبيبة ديالي، هنيه عليك. يا اميمة راك كضريني. غير بالفقصه، غير بالفرحه يا اختي، والله فرحت ليك بزاف. الله يعطينا سعد الخيبات. فرحت ليك يا اختي بزاف بزاف، فرحت ليك. تخطبتي قضيتيها، مالك يا اختي على حالك؟ مالك مزروبه وملهوفه على الزواج يا اختي؟ مالكم؟ ويلي يا اختي، رزيتي شبابك. انا بعدا ما نديرش بحالك، مازال يا اختي صغيرة ورازيه في شبابك مع بوركابي وكاملين بحال بحال، كلهم ما كيصدقوش. لا حول ولا قوة الا بالله، بقيتي فيا الصراحة. صافي هذا هو الخبر اللي من الصباح وانت جايباني عليه. صحابني شي حاجة، شنو باغا تقول لي؟ تخطبتي؟ ايوا مزيان مزيان مزيان. هاد القهوة ناقصه شوية ديال السكر. هاك. تخطبتي؟ واو، حمزة ياك؟ هو إيه المساخيط، اخيرا غادي تخطبوا وغادي تتزوجوا. شوفي غادي تمشيو لتركيا بعدا ياك؟ ياك وديوني معاكم ياك؟ وشوفي في العرس فاش ديري داك اللعبة باش تلوحي الورد، عندك تلوحيه لشي وحده غيري، لوحيه لي انا باش نشدو. إيه، واخيرا تخطبتي. عطيني عطيني نديرو شي story للخاتم. اري اري. إيه، تخطبتي. ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك والله يكمل عليكم بالخير ويواتيكم يا ربي ان شاء الله. سي محمد ياك؟ الله يعمرها دار الصراحة، تستاهلوا، ربي يواتيكم الخير ويجمع بيناتكم يا ربي ويسهل عليكم ما صعب. فرحت لك من كل قلبي، الله يخطيك يا حبيبه يا ربي، يكمل عليكم بالخير وما تنسيش الدعاء يا ربي، وبعد عليكم ولاد الحرام يا ربي تعالى. يا الغدارة تخطبتي حتى انتيا، خليتوني غير بوحديتي، كاع البنات تزوجوا وبقيت غير انا. فرحت لك يا اختي، فرحت لك، وانا علاش علاش بقيت بوحدي انا بايرة. الرعد.